المكتب الإعلامي لمدينة دوما. يقومون الأهالي بقص الشجر اليابس كي يتدفوا عليهم من العناية والبرد الشديد. هي دوما اللي كانت دفيانة، هي دوما على الحطب بالأخير. الله لا يوفقه ولا يباركه. ما ضل مأكول ولا ضل زيتون ولا ضل شيء. نحن عم نجيب بدنا ندفي الأولاد الصغار والأطفال. الأطفال عم تموت من البرد والسقيع. الله لا يوفقهم، لا هن ولا اللي داعمينهم، لا روسيا ولا إيران. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. الله لا يوفقهم هن اللي داعمينهم. الله لا يبارك لهم. الله لا يبارك لهم، ما خلينا زيتون ولا خلينا مشمش ولا خلينا شوف الدمار هون، شوف شوف الدمار هون. ما كنا نخلي شيء. نحن وين بدنا ندفي الأطفال وطعمينا. وها هي والعرب نايمة. عنايات الأهالي في مدينة دوما. وين الإسلام؟ وين العرب؟ ما في حدا، ما لنا غير الله. وين هون؟ وين يشوفونا؟ نحن عم نحط الصغار مشان ندفيهم. الله لا يوفقهم. الله يكسر بخاطر. الله يشرش طبط ما شطنا. والله بيصير فيك مثل البعوضة. الله.